موقف ثاني من قال لي كاظم اسماعيل قاطع، قال لي انت ايش رايح لك؟ وكتبت كون اشوف قمت كل من ابوسه بخده بشفاف الحزن ما خلى بس تعيش، كل من قمت ابوسه بخده اطبعه. والله رجعت للبيت، احنا بيوتنا بالمدينة تعرف، بيوت صغيرة يعني. فدخلت لقيت امي هو حمام بعد تغسل المواعين كذا، قلت بس اغسل، طلعت كملت غسل المواعين من كثر ما فرحان. يعني انا عندي كاظم اسماعيل قاطع، عندي ابعد من الشمس، ابعد من امنياتي. انت متاثر بالقاطع؟ انا متاثر ببيت القاطع، بيت شعر خلاني الغى هواي قصايد وابدي من جديد. هاي الحكي بال 94 لو بال 95، بعد ما قريت له يا من مقدر علي غيرك بصاله صعب شفته وبخيط وشك، للي خذوا غيبتك مجبوره فض الخلق وتشاتل ويا الحج والخيل دعست علي سحقت الطوع سحق هذا البيت صنع من الشاعر. تاثر ببيت شعر للقاطع، يعني مو كل القاطع، لو متاثر بالقاطع كان هسه الله يعلم وين انا.